قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى. أَمَّنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ وَأَنزَلَ لَكُم مِّنَ السَّمَاءِ وأنزل لكم من السماء ماء فأنبتنا به فأنبتنا به حدائق ذات بهجة ما كان لكم أن شجرها بل هم قوم يعدلون أمن خلق السماء والأرض وأنزل لكم وأنزل لكم من السماء
ما كان لكم أن تنبتوا شجرها وَجَعَلَ خِلَالَهَا أَنْهَارًا وَجَعَلَ لَهَا رَوَاسِي وَجَعَلَ لَهَا بل أكثرهم لا يعلمون وجعل خلالها أنهارا وجعل لها رواسي وجعل لها رواسي وجعل بين البحر رين حاجزا أهلاهم مع الله بل أكثرهم لا يعلمون بل أكثرهم لا يعلمون
صدق الله.